السلام عليكم. بسم الله. اليوم راني غادي ندير لكم واحد العصير اللي بالزرديه، راها بزاف، راها كاينه التشينه، كاين ديك التشينه الصغيرة هذيك فيها الماء بزاف، بصح انا هادو طونسويات حلوين وطونسويات. وعندي هنا فايت رطل تاع الزروديه، عندي زوج تشينات وليمة، ها هي قد هذه التشينه، قلات الهزاز تاعها هواوينه تاع زوج تشينات، وهذه تاع ليمه، ليمه شوية كبيرة. وعندنا 4 كيلو تاع السكر ويوترو ماء. نديرو هاد الزروديه طيب في الماء والسكر، نزيدو معاها هادو ونزيد هاد zeste معاهم، ونحيو لها هذيك القشرة البيضاء. هذيك القشرة البيضاء كاع قلعوها باش ما تجيكمش مرة، هذيك هي اللي تطلق المرار، ديك القشرة البيضاء. هذه غادي نقلعها، ها هي وينه. كاين هنايا تجي وحده، هذه كاين اللي تجي كبيرة، هاي شوف هذه قلعوها بعد، حلوها، تحلوها قلعوها. وها هي التشينه تاعنا قلعنا القشرة تاعها، وها هي وينه. شوف هذه كاين اللي تجي هنا كبيرة قداش، هذه قلعوها رميوها، ها هو ما بقاش فيها بزاف هنا القشور مر باش ما يجيكمش مر. هذاك العرق اللي يكون هنا قلعوه. راه عندي يوطرو تاع الماء راه يطيب بين ما يحمالي، وندير السكر وندير الزروديه ومن بعد نزيد التشينه عليها. الماء راه وصل للغليان، خليوها طيب واحد الساعة ولا خليوها تبرد. خليوها تبرد كي طيب ونطحنوها، ديروها في الغراف ونطحنوها. وها هو zeste، هذا ما يجيش مر، هذا يجي بنين مليح. اللي بغى يزيد la vanille يزيد معاه يطيب، اللي عنده la vanille، انا ما عرفتش ندير la vanille. وهاي التشينه غادي نزيدوهم يطيبوا كاع في خطره، ها هما كاع يطيبوا هنايا في خطره. هيا نغطيوها ونخليوها كي تغلى نغطيوها باش ما تفيضناش، ولي ما ربنا تفيض خاطر السكر يطلع. واللي ما يبغيش، اللي ما يجيش صامت ولا يزيد له السكر من بعد كي طحناه، خاطر حنا في رمضان ما غاديش ندوقو من بعد مور الفطور كي تفطروا ولا تبغيو تذوقوه ما يجيكمش حلو، خاطر كاين اللي يبغي حلو بزاف ويزيد له شوية سكر لا عسل ولا. وها هو العصير تاعنا هو طاب، انا غادي نطحنه بعد نصفيه ونشوف واش نزيد فيه، يا اليايورت يا الماء. نشوف راه هنا درت يوترو تاع الماء فيه وما شربش، كنت غير نعرفت له النار. غادي نطحنو ونصفيه بعد نوريكم التفصيل. هاكا صفيوه باش يهود غير داك العصاره تهود، وهذا تعاودوا له، تنجموا تعاودوا له عاود يزيد يذوب، والله يجي خير من تاع المحلات. ولا جاكم حلو بزاف، خاطر كل واحد واش يبغي، كاين اللي يبغي الحلاوة وكاين اللي يبغي شوية صامت. زيدوا له قطيه تاع اليايورت صامت لا زوج، شربوا مليح. السلام عليكم. بسم الله. العصير تاعنا هو وجد، هو وينه، وراني قريب 3 يطرو قلعت، ما عبرتش بصح راه قريب 3 يطرو فيه. هذا اللي درت له قطيه تاع اليايورت الصامت زدت فيه، وهذا خليته هكاك. هذا خليته اللي بغى يزيد فيه البنان، اللي بغى يزيد فيه التفاح، اللي بغى يزيد فيه اناناس، اللي بغى يزيد فيه اي حاجة تزيدوها فيه وتزيدوا تطحنوها معاه وشربوا مليح. المهم يجي واحد البنه فيه، لا الله كي تزيدوا فيه البنان ولا تزيدوا فيه. تفاح يجي مليح بالتفاح عاود. هيا تاكلوا بالصحة والراحة، ان شاء الله تفطروا بالصحة.